السلام عليكم اخواتي اخواني المشاهدين، كنتمنى تكونوا على احسن ما يرام. كي دايرين مع هاد البرودات؟ الحمد لله عليها. كي بقات صحيحتكم؟ كي بقيتوا مع التوجه ديال سيدنا رمضان؟ الله يبلغنا ليه ان شاء الله بالتيسير والصحه والرزق. كنتمنى لكم ربي يعاونكم ويعاوننا ويعاون الجميع. اليوم اختاريت لكم جوج مواضيع في الاختصاص ديالنا، كما وعدتكم، يعني الاختصاص ديال الوغال. بواحد لاحظت واحد الملاحظه، الا وهي هاد الايام كيتوافدوا علينا بزاف الوليدات كيعانيو من واحد الحاجه، الا وهي جلود. يعني الموضوع الاول جليدات لي فيجيتاسيون، يعني جليدات كيكون عندهم في النويف. شحال من ام واب كيجيو كيسولوني ما كيكونوش عارفين، حتى تيدخلوا عند الطبيب وتيدوز ليهم وتيدير لهم واحد الفيبرو، واحد المنظار، عاد كيحدد بانهم عندهم جلود. شنو هما هاد الجلود؟ هاد لي فيجيتاسيون هما واحد الجليدات عندنا في النويف، كيكون اكثريه عند الدراري الصغار، يعني وليدات وبنيتات. كيكون عند الدراري الصغار هاد الجلود عباره عن كويرات متداخلين، كيكونوا لداخل في الانتيريور دو لوني، كيكون لداخل في النيف، يعني ما كيخلوش داك الوليد او ديك البنيته تنفس. يعني الا لاحظتوا هاد العوارض، يعني حاولوا تعرضوا وليداتكم على طبيب اخصائي، يعني النويرال. شنو غتلاحظوا على هاد الوليدات؟ غتلاحظوا عليهم الشخير، النعاس بالليل حالين فمهم، يعني واحد الصعوبه في التنفس. هاد الوليدات هادو الا لاحظتوا عندهم هاد الشيء ضروري تعرضوهم على اختصاصي، يعني النويرال، يعني في هاد الميدان هذا، لانه هو الوحيد اللي غادي يعرف بان هاد الوليدات عندهم جليدات، يعني في النويف. عرفتي مساكن شحال من ولد ولا وبنت ملي كيدير لهم المنظار، بصراحه الله والله الا كيبقاو فيكم والديهم من ساكن ملي تيشوفوا ديك الحاله، عرفتي كيتاسفوا لانهم خلاو وليداتهم هكاك ولكن ما عارفينش. عرفتي كتبقى لهم واحد لابارتي قليله فين كيتنفسوا، يعني هاد المنظار اللي كيدير الطبيب كيشوفوه، يعني تقدر تشوفوا الام والاب كيشوفوا كل شيء في التلفازه، يعني في الراديو. عرفتي راه هكا مسكن ولا مسكنه البنيته او الوليد، عرفتي كتلقايه عامر لوني فوق كيتنفس بواحد الصعوبه مسكين. المهم يعني نقولوا له هاد المرض شي ضرب على الفتيح كيعطي دي تريتمون، ولكن انا لا بلوبار ديال هاد الوليدات يعني كيفتحوا، يعني كيسموها اوبيراسيون تاع لي فيجيتاسيون. هاد لوبيراسيون تاع لي فيجيتاسيون بالنسبه للناس اللي عندها الميتويال، المهم انا نحاول نوصل لكم الفكره. الناس اللي عندها الميتويال راها كتخلص عاد كتبع الميتويال، والناس اللي ما عندهاش الميتويال راه كيخلصوا بطبيعه الحال. وكنتمنى اي ام او اي اب لاحظ على وليداته هاد العوارض ما يخليش، لان راه كيكونوا مساكن معذبين، هما ما عارفينش، وحنا كذلك الاباء ما تيكونوش عارفين. لذلك الا راح لاحظتي او لاحظتي على الابن او الابنه ديالك هاد العوارض، ضروري خصك تعرضيها على النويرال. وكنتمنى الوليدات كاملين الشفاء، والله يقدرنا على وليداتنا، لان هذوك هما كي كنقول على من ضاربين تماره بهذا المعنى، والله يصلحهم لينا لوليداتنا وليدات الجميع. غندوز للموضوع الثاني. الموضوع الثاني هو الوليد عاوتاني ولا البنيته كيكونوا كيلعبوا، ما عرفتش نامبورط كوا، كيلعبوا بشي حاجه تيحشيوها في النيف ولا كيحشيوها في الودنين. يعني الاب والام راه ما كيلاحظوش هذا الشيء. الوليد ملي بدا يقول لك ماما ودني ولا نيفي، ولاحظي بدا شحال من وحده جات غير التريكو ديالها كانت لابسه فيه العقيق. هادشي كنقول لك الوليدات الصغار اللي ما عارفينش مساكن كتلعب بداك العقيق ديال التريكو ديالها وحشاتها في نيفها. عاوتاني شحال من وحده كتعيط ما عارفاش فين تمشي. عاوتاني هاد شحال من وحده مسكينه كتقول لك مشيت لهنا ومشيت لهنا ومشيت.
عاوتاني هاد الاختصاص غتمشي عند النويرال. النويرال هو اللي اختصاصه هادشي. يعني البنيته او الوليد الا حشى عقيق ولا لوبيا ولا شحال من واحد الوليد خشى بونجا وما شافوهاش بوالديه، عرفتي حتى تيشمو قالك رائحه كريهه في الفم ديال الوليد. مين جابوه عندنا عرفتي الطبيب لقى داك الشيء، عرفتي ما نقولكمش راه بحال خانز بهذا المعنى. عرفتي ملي يجبد داك الشيء راه ما تقدروش تسبورطاو ديك الريحه. دونك تنقول لك زعما الوليدات الله يهديهم خصنا نردوا معاهم البال، ولكن ملي كيكسب المكتاب ما عندنا ما نديرو. بحال هكا شوكه ديال الحوت، يعني في هاد المسائل هادو هاد الشيء كامل هاد الحوادث اللي تيوقعوا عندنا ما نديرو. بحال هكا شوكه ديال الحوت، يعني في هاد المسائل هادو هاد الشيء كامل هاد الحوادث اللي تيوقعوا، يعني هاد الاختصاص اللي هو غير انا كنحاول نساعدكم. وكما كنقول ديما انا ماشي طبيبه، انا كنستافدي من الطبيب ديالي وكنشوف بحال هكا. وكيجيو الوالدين تالفين ما عارفينش فين يمشيو، كيقول لك مشينا عند فلان مشينا عند الطبيب فلاني وعاد صفتنا. دونك في هاد المشاكل اللي وقعت لوليداتكم صبتوا شوكه، صبتوا 4 ريال، صبتوا يعني الاختصاص ديال لويغال. ولكن الا كانت عاد في لومومو بالنسبه للفلوس، الا كانت عاد لومومو اللي فيها شحال من واحد تيجي تيكون سي ترو طاغ هبطات له كيصيفطوا الفاس. المهم دابا انا كنقول لكم في هاد الحوادث هاد لي بتي زاكسيدون كي كنقولوا، هاد الحوادث البسيطه، يعني غتحاولوا توجهوا لعند الطبيب اختصاص ديالو لويغال الانف والحنجره. هادشي انا كنحاول نوصل لكم معلومات على قد الفهم ديالي. وكما كنقول لكم ام ادم ديما كتوصل لكم الكلام اللي من القلب ديالها، وكتحاول يوصلكم لقلوبكم وتشارك معكم اي حاجه كتعيشها. راني قلتها لكم في الاول، اي حاجه كنعيشها ومجرباها ضروري خصني نشاركها مع اخواتي واخواني المشاهدين. وبهذا كنهي الفيديو ديالي، وكنتمنى تقبلوه وديروا بهاد النصائح اللي قديت نعطيها لكم بصدر رحب. واول مره غنقولها لكم ما تنساوش تدعموني جيم وابوني وكومونتير خليوهم لي. وشكرا بزاف و